السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غنحاولوا ان شاء الله نديفلوبيو هاد الانترفاس هادي. بمعنى غتكون عندنا واحد الفونيتر بحال كما لو انها منيو ديال شي سناك ولا شي ريستورون. فرضوا عندي واحد المنيو بهاد لا فورم هادي. دونك هنايا السيد كيكوشي شنو باغي كيكوشي باغ اكزومبل الا كوشا بيتزا وبغا البرجر ولا بغات حتى هي كيكليكي على اوردر ابخي كيبان له واحد الميساج. ها هي بيتزا الثمن ديالها 100، دونك خليت حدا هاد الاروباس هادي المونطون الثمن ديال الحاجه. بيتزا الثمن ديالها 100، برجر الثمن ديالو 30، اي تي الثمن ديالو 10. يبانو لنا دي تيري هكا بهاد الطريقه هادي. توتال وحدها لا سوم ديال هاد لي كوموند لي كوموند السيد. بمعنى الا عزلو واحد بيتزا وبرجر غتبان له هنا 130 وحتى ما يبانلوش هنايا. دونك غنحاولوا نديفلوبيو هاد الانترفاس مجموعين. بمعنى هنا عندنا واحد اللابيل، واحد ثلاثه ديال لي تشيك بوكس، واحد البوطون، وفي التالي عندنا واحد جي اوبسيون بين، واحد بواط ديالوغ غنافيشيو فيها لي كوموندا السيد. دونك اول حاجه لا كلاس ديالنا غتكون، حنا بالنسبه لينا ملي غنكرييو مانيبيولاسيون تشيك بوكس حنا غنكرييو فونيتر، وباش تكون هذه عباره على فونيتر خصنا نديرو لها اكستاند جي فريم امبورطيو هذه. هنا غنديرو الكونستركتور ديال لا كلاس ديالنا اللي هو مانيبيولاسيون تشيك بوكس. الكونستركتور ديال لا كلاس ديالنا اوتوماتيكمون شكون هي لا كلاس مير ديال لا كلاس فين حنا؟ لا كلاس مير هي لا كلاس جي فريم. غنديرو ابل كونستركتور حيت عارفين ان كاين واحد كونستركتور في لا كلاس مير كياخد التيتر. غنديرو له سابر ونعطيوه هنا التيتر. شوفوا التيتر شنو هو، لا فونيتر ما فيهاش تيتر. هنا نديرو اوردر بوان فيرغول. ابخي دابا بويسك هادي اون فوا دابا غنكريو مانيبيولاسيون تشيك بوكس حنا كنكريو فريم. بمعنى دابا لي ميثود لي بريديفيني فريم عندي لاكسي ليهم مباشره، يعني نقدر ندير مباشره سيت فيزيبل ترو. نقدر ندير مباشره سيت فيزيبل ترو. وحنا اختارينا هنايا اننا نديبلاسيو لي زيليمون باستعمال لا بوزيسيون، يعني شاك كومبوزون عندي في الفونتر ديالي غنحدد لا بوزيسيون في بغيت، يعني لي كوردوني ديالو كل واحد غنحدد له لي كوردوني ديالو، يعني اكس ايكغيك. كل كومبوزون هنا غنعطيه اكس ايكغيك ديالو. دونك لا بغيت نعطي بحال دابا هاد تشيك بوكس غنحدد له كوردوني اكس ديالو، نعطيه اكس ديالو من هنا و ديالو من هنا. هادو لي 3 حتى البوطون غيكون عندهم نفس لا فالور ديال اكس، و غتختلف بيناتهم كل واحد بلس 50 ولا شي حاجه، حيت هنا كتكبر وهي حنا هابطين. يعني هذه هي ايكغيك زيرو وحنا ماشيين وهي ايكغيك كتكبر، حنا ماشيين في هذا الاتجاه وهي ايكغيك كتكبر. مي اكس حافظت على على المعلم ديال الاتجاه ديالها، يعني هنايا عندنا زيرو وهنا ماشيه وهي كتكبر. غنحاولوا نصوبوا، حنا بغينا نحطوهم يعني مال ليبر، حنا نحددوا لا بوزيسيون. داكشي علاش خصنا نزولوا لي اوت اللي كيكون ماسيسي باغ ديفو لياش لا فونتر ديالنا. غنقولوا سيت لي اوت نول، وهكا ملي غنقولوا سيت لي اوت نول ممكن نحدد انا بور شاك اليمون لا بوزيسيون ديالو. غنبداو بلا كرياسيون ديال لابيل ديالنا. غنقولوا جي لابيل ال ايغال نيو جي لابيل. ها هي جي لابيل، وهاد اللابيل التكست ديالها كما عندنا هو ديك فود ياش اوردرين سيستم. دونك درنا اللابيل ديالنا لحد الان. هاد اللابيل خصنا نحددو لا بوزيسيون ديالها عن طريق سيت بوند ونعطيوها اكس و ايكغيك ديالها. ممكن نعطيوها ريكتونغل، ما كنفضلوش لان خصني نكري اوبجي ريكتونغل عاد ندوزو اون بارامتر. واصلا اوبجي ريكتونغل لي بارامتر ديالو هما اكس ايكغيك لا لارجور ولا هوتير. دونك من الافضل كندوزو نيشان لهادي. نعطيها اكس ديالها باغ اكزومبل غندير لها اكس 100، ايكغيك ندير لها باغ اكزومبل حتى هي 100،
ولا لارجور ديالها نديرو باغ اكزومبل 150 ولا هوتور ديالها نديرو 20 ولا نديرو 20. دونك حددنا دابا اللابيل. نحاولو هنا ناجوتيو اد ال، ناجوتيو اللابيل لا فونيتر ديالنا اد ال. منساوش راه واخا كناجوتيوها في لا فونيتر راه هما كياجوتيوها في واحد البانو ديجا افيكتي لا فونيتر، يعني ماشي راه كتاجوتها مباشرة في لا فونيتر، راه كناجوتيوها حنا كناجوتيوها في الفونيتر مباشرة، مي هو في لا ديفينيسيون ديال جي فريم هما ما كيقبطوهاش مباشرة ياجوتيوها في لا فورم، كياجوتيوها في واحد البانو عندهم ديجا افيكتي لا فونيتر ديالنا. دونك غنمشي نيكزيكوتي نشوف هنا شنو يعطيني. عطينا لا طاي د لا فونيتر سيت فيزيبل درناها. اول حاجه ما عيطناش حنا لهذا نورمال كونستركتور، ما عيطنالوش. والكونستركتور ملي كنعيطولو ديما كنعيطولو بلوبيراتور دالوكاسيون ميموار نيو مانيبيولاسيون تشيك بوكس، وهكا عيطنا. ما نساوش لا فونيتر ديالنا خصنا نحددو لا طاي ديالها، غنقولو سيت سايز ونعطيه واحد لا طاي اللي بغيت. دابا نديرو لها 400 اكزيكوتيو نشوفو غير اللابيل في هاد المرحله. دونك ها هو اللابيل باننا. غنحاولو جوست ابخي هاد اللابيل نكرييو لي تشيك بوكس ديالنا. دونك هنا جي تشيك بوكس غنديرو له جي تشيك بوكس، نسميوها سي بي 1 ايغال نيو جي تشيك بوكس، ونعطيوهم بارامتر ديالو. لو تكست اللي مكتوبه التكست اللي مكتوب عندنا هو بيتزا، وحداها دايرين الثمن ديالها، وحداه اروباس الثمن دايرين 100. عاوتاني غنديرو هاد التشيك بوكس نحددو له لا بوزيسيون ديالو سي بي 1 بوين سيت بوند نعطيوه اكس ديالو. باغ اكزومبل اكس ديالو نقدروا نعطيوه واخا اكس ديال هادي نديرو لها 50، ايكغيك ديالها نديرو لها 50 ديال لابيل، و اكس ديال هذا باش لانه جاي في لافونيتر عندنا داخل شويه، هذا داخل شويه على هادي. دونك هادي درنا لها اكس 50، هذا نديرو له اكس 100، هنا 100 ونديرو له 100 هنايا 100 في ايكغيك. علاش؟ لان خصو يجي نازل على هادي. لا لارجور ديالو نديرو له باغ اكزومبل 150، ولا هوتور ديالو نديرو له 20. هكا كرينا تشيك بوكس الاول وحددنا لا بوزيسيون ديالو. نديرو له اد ناجوتيو هاد التشيك بوكس ديالنا في لافونيتر اد سي بي 1 بوان فيرغول ان اكزيكوتي. دونك ها هو تشيك بوكس ديالنا تزاد. غنحاولو دابا نكرييو تشيك بوكس واحد اخر. غندير كوبي كولي لهذا سي بي 2. دونك هنا سي بي 2. دونك التشيك بوكس الثاني مكتوبه فيه برجر، دونك هنا غندير ياش برجر، الثمن ديالو 50 ولا الثمن ديالو 30. دونك درنا برجر الثمن ديالو 30. دونك الاحداثيات اكس خصها تكون نفسها اكس ديال هذا لانهم جايين في نفس الصف، ها هو اكس بحال ايكغيك اللي كاينه فيها اختلاف، دونك غتكون زايده واحد 50. هنا عندي 50 زايده. اما لا لارجور ولا هوتور غيكونوا بحال عند نفس الحاجه. غنمشي نكوبي عاوتاني باش ندير واحد اخر كونترول في، غنديرو سي بي 3 هنا سي بي 3، وهنا غنسميه هذا هو تي هكا الثمن ديالو 10 دراهم. دونك اكس غتكون نفسها، ايكغيك غتكون 200، اي هنا 150 20. اي ابخي خصنا ناجوتيو لي دو، هاد لي جوج ناجوتيوهم حتى هما. غنديرو له اد سي بي 2 اد سي بي 3 ها هما تاجوتاو. بقى لنا البوطون، غنديرو جي بوطون بي ايغال نيو جي بوطون، نعطيوه ليتيكيت ديالو مكتوبه اوردر. ها هي البوطون نحدو له
لابد ملي كنديرو سيت لي اوت نول لابد نحدو لاش لا بوزيسيون. دونك بي سينو ما عبادناش في البانو ديالنا. دونك بي بوان اد لا بي بوان سيت بوند ونعطيوه البوند ديالو. دونك هنا نديرولو باغ اكزومبل 100 250 لان خصها تجي هابطه، لان 100 جاي هو نفس اكس مع الاخرين، 250 لانه جاي ايكغيك جاي نهابط مقارنه مع الاخرين. ونعطيوه لا لارجور ديالو ولا هوتور ديالو نديرولو 80 باغ اكزومبل 30 ولا شي حاجه. ناجوتيو هاد البوطون اد بي اي بوان في. نحاولو نجربو نيكزيكوتيو هاد لا فونيتر ديالنا. دونك مزيان لي كازا كوشي هما كلشي هو هداك اوردر مازال ما تبروغرامات. دونك لابد الا بغيت نبروغرامي البوطون ديالي خاصني تكون عندي شي كلاس كي امبليمنت اكسيون ليست. اوليو باش نكريو نوتر كلاس غنديروها هاد لا كلاس ديالنا غتكون هي امبليمنت اكسيون ليست، حيت لي بوطون مبروغرام يعني في الكومبيلاتور بروغرامي بواحد الطريقه ديال انه اون فوا تكليك على البوطون كيدير ابل كيقلب على هاد لا ميثود اللي هي اكسيون بيرفورم. وهاد لا ميثود ديجا بري ديفيني فهاد الانترفاس اكسيون ليست. ملي كنقولوا امبليمنت اكسيون ليست اوتوماتيكمون تيفرض عليا انني نامبليمونتي هاد لا ميثود هادي. وهادي هي لا ميثود اللي كيوقع لابيل ديالها مباشره ياش اون فوا كنكليك على بوطون. غنجربو نديرو هنا سيسو salut on exécuter كليكي ما بانتناش حيت حنا افيشيناها في الكونسول، كنكليكي ما كتبانش في الكونسول. علاش؟ لان مازال البوطون ما قلنا له لا فونكسيون اللي غاتيكزيكوتي فين كاينه. دونك باش نقولوها له غنقولوا له بي بوين اد اكسيون ليستنر. دونك هنا خصني نعطيه اوبجي دو تيب لا كلاس فين عندي لا فونكسيون اكسيون بيرفورمد. حنا فين عندنا في لوبجي كورون، يعني معنا في نفس لا كلاس فين حنا هاد لا فونكسيون معنا في نفس لا كلاس، يعني فين في لوبجي كورون. ملي كنهضروا على لوبجي كورون خصني نديرو 10 اكزيكوتي هكا صافي. دونك اكزيكوتي ونشوفو واش غتبان لنا صالي. دونك بقى لنا هنا خاصنا نافيشيو واحد جي اوبسيون بين، نافيشيو واحد جي اوبسيون بين وفيها المونطون. دونك فيها المونطون. دونك شنو نديرو نزولو هادي جي اوبسيون بين كنديرو لها بالطريقه ديال هكا جي اوبسيون بين بوان شاو ياش ميساج دايلوغ. دونك نشاو ميساج غنعطيوها هنا لابد كتعطيها شكون هي لا فونيتر بارون، شكون هو الفونيتر فين هي غتبان، حيت هي نورمالمون ديما كتبان في الوسط ديال شي فونيتر. ديما ملي كنديرو البواط ديالوغ ديما بحال دابا انا خدام هنا في اكليبس وخرجت لي شي بواط ديالوغ كتبان لي في الميليو ديال هاد لا فونيتر الكبيره ديالي. دونك هنا حنا لا فونيتر ديالنا هي 10، هي لوبجي كورون هي 10، هي لوبجي فين هنا مزيان. بقى لنا الميساج، يعني كتقول له فوالا في وسط، حيت حنا ديجا علاش درنا 10 لان ديجا مانيبيلاسيون تشيك بوكس هي فونيتر، يعني هي راها فونيتر. دونك ملي غنقول له 10 غنعطيو فونيتر. غنجي هنايا غندير الميساج عندنا هو توتال زائد تيبان بعدا شي ميساج. المهم انا ندير دابا هكا هي توتال باش نتيستيوها. توتال دو بوين وحدها شي فاليو هنا ندير بلوس نديرو كي تجربه نديرو هي 0 اكزيكوت اوردر. هو قال لي توتال هو 0. دونك خصنا الهدف ديالنا ملي غنكليكي الى سيليكسيونيت بيتزا وبكس على اوردر خصني المونطون يكون 100. سيليكسيونيت هادو بجوج وبكس على اوردر المونطون يكون 130. يعني خصني يكون عندي شي فاريابل اللي قد تكون انتيغر في هاد الحاله هادي. انت باغ اكزومبل نسميوه المونطون امونت ايكال ا 0. في الاولى حنا عطيناه 0 اي ابري سترينغ ميساج غنديرو الميساج اللي غيتكتب. دونك الميساج ايكال
اشين فيت، نديرو ميساج ايكال اشين فيت بوان فيرغول. دونك الميساج شنو هو الميساج؟ هو هاد الميساج اللي كيبان لي فوق هنا، هاد بيتزا دو بوان، بيتزا 100 برجر فوالا 30، هذا هو الميساج، هذا هو الميساج. دونك الا كانت كوشي خصني المونطون يولي هو 100، الا كانت البيتزا كوشي المونطون يولي 100 والميساج يكون مكتوب فيه بيتزا دو بوان 100 ويرجع للسطر. دونك هنا غنقول له if cb1 بوان تشيكد ولا is checked، مي ما تعرفش كاريمون هو سي بي. علاش؟ لانهم ديكلاريا ا لانتيريور ديال هاد لا ميثود، يعني ما عنديش لاكسي ليها. دونك نحاول السي بي 1 والسي بي 2 والسي بي 3 نديكلاريهم جلوبال، حيت محتاجهم نخدمهم في دوطخ فونكسيون. كونترول في كونترول في، هنا عندي سي بي 2، عندي سي بي 3 بوان فيرغول بوان، وهنا غنزول هاد لا ديكلاراسيون ديالهم باش هادوك لي تشيك بوكس اللي يكونوا مكريين عندنا في لابليكاسيون يكونوا هما اللي مكريين هنا في لا فونتر ديالنا، يكونوا هما هادو اللي جلوبال. غندوز لهنا، علاش عاطي شي ايرور في شي بلاصه، هنا هي في هاد البلاصه. دونك if cb1 point is checked دونك غتكون is selected. if cb1 point is selected شنو غنديرو؟ المونطون خصو يزاد عليه 100 لان السي بي 1 هو ديال بيتزا. دونك غنديرو له امونت بلس ايكال 100. مزيان. شنو بقى لنا؟ الميساج خصو يتزاد عليه البيتزا وحداها المونطون، حيت خصنا الا كنا مسيليكسيوني كومبو بوكس الاول تشيك بوكس الاول خاص الميساج يتزاد عليه ميساج بلس ايكال نزيدو بيتزا هكا وحداها دو بوان 100 ونرجعو للسطر. يعني دابا الا كانت سي بي ان كوشي، حيت الميساج خصو يبان لي هنايا ميساج، غيبان لي هنا الميساج وحداه التوتال. دونك هنا غنديرو له ام اس جي بلس توتال، اوليو باش تبان لي زيرو غيبان لي ياش لامونت. نتيستيو هاد المرحله هادي. دونك هنا درنا غير الاول. الا كنت هذا مكوشي وبكت هنا شنو غيبان لي؟ غيقول لي بيتزا 100 توتال هو 100. اوكي دونك هذا هو الميساج اللي غيبان لي. دونك غندوز بنفس الطريقه غنكملو الاخرين. if cb2 point selected if cb2 point is selected غنقولو amount الثانيه الثمن ديالها هو 30 غنديرو له amount plus égal 30 وغنديرو message plus égal غنزيدو عليه مكتوبة برجر. دونك هنا برجر ار ناقصة وحداها الثمن ديالو غنديرو دو بوان هكا 30. بنفس الطريقة غنديرو if cb3 point is selected هكا لامونت الثمن غيتزاد عليه ايكال شنو ناقص بلس ايكال 10 ميساج بلس ايكال تي وحداها 10 نديرو هنا 10 ولا بد خصني نرجع للسطر سينو غيبانو لي كاملين في لين واحد. دونك هنا خصنا نديرو من بعد من افيشيو 30 نرجعو للسطر بواحد بوان فيرغول هنا ان اكزيكيوت. نحاولو نكوشيو بيتزا و تي اوردر. هو عطاني بيتزا 100 تي 10 توتال 110. اوكي نكوشي لي 3 اوردر بيتزا 100 برجر 30 اي تي 10. دونك نكون نزول بيتزا نكوشي غير البرجر و تي يعطينا لا فالور ديالها صحيحه.
نتمنى الفيديو يكون واضح ويكون الشرح مبسط. اللي عنده شي تعليق ولا شي اضافه بغا يقدمها لنا في لي كومونتير مرحبا. السلام عليكم.